الفكر هو الأساس، وإذا نحن أصلحنا الفكرة أصلحنا الكل، وإذا أفسدنا الفكرة فسد الكل. إذا صلح الفكر أو صلح الفكر صلح كل شيء. الفكر الصحيح معنى عقيدة صحيحة، والعمل الصحيح، حتى ولو كان إنسان ربما متكاسلا، لكنه هذا أمر إلى حد كبير يعني معفو عنه، ممكن إن شاء الله يتوب ويعني حتى، لكن القضية الفكر الدافع، وهو الأساس، وهو المؤثر، وهو المحرك، وهو المفجر أيضا للطاقات. الأمم كيف تقدمت؟ الغرب كيف تقدم بإصلاح. أنا درست هذا بدراسة عميقة إن شاء الله. قلت هم أصلحوا أساسا النظام السياسي، هذا الأول شيء، ثم بعد ذلك يعني حاولوا، لأنه إصلاح النظام السياسي حقيقة كان فساد النظام السياسي من خلال الاستبداد والدكتاتورية كان عقبة كبرى أمام غرب. وغريبا كان نفس الشيء، كانت القوة يعني الملكية أو التي كانت تحكم، والسلطة التي كانت تحكم تستغل الكنيسة استغلالا بشعا، والكنيسة تستغل مصالح يعني متشابكة فيما بينهم، مثل ما يحدث اليوم حقيقة قريب منها في عالمنا الإسلامي بصراحة. فأصلحوا النظام، وأصلحوا النظام التعليمي الذي يربي الفكر والفهم الصحيح بالنسبة لهم، وأصلحوا بعد ذلك النظام التصوري والعقائدي بالنسبة لهم من خلال إصلاح النظام الديني. فإصلاح هذه الأنواع الثلاثة من إصلاحات من أهم أنواع الإصلاحات يعني، وطبعا كلها متشابكة مع البعض، متكاملة. نعم. وهم حقيقة يعني الرواد الأوائل ضحوا أيضا كما نحن الآن نضحي، ضحوا وقتل بعضهم وأحرق بعضهم، ولكن بالأخير نجحوا. وأنا كذلك أعتقد أنه إن شاء الله هذه الأمة لن تموت وإن كانت تضعف، سوف إن شاء الله يأتي الفجر إن شاء الله قريبا بإذن الله تعالى.